Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dans cette séance, on va entamer un cours de physique, l'équilibre d'un solide soumis à deux forces. توازن جسم خاضع لقوته. إذن هو la première paragraphe, condition d'équilibre d'un corps soumis à deux forces. إذن غناخدو لانو سبوندي à deux dynamomètres. عندنا واحد الحلقة، هادي راه حلقة يعني معلقة بواسطة دينامومترين. إذا هانتوما كتشوفو لو سيبور الحامل الأول الحامل الثاني، هذا لو دينامومتر الأول وهذا لو دينامومتر الثاني، وهذه هي لانو الحلقة كما توضح الصورة. عندنا واحد الغماق لاماس دو لانو اي فيبل يعني صغيرة، هذيك الكتلة ديال الحلقة ضعيفة جدا يعني صغيرة، ومن بعد نعرفو علاش. إذا أول حاجة غنشوفو البيلون دي فورس أبليكي سيغ لانو. إذا أول حاجة كنشوفو السيستيم إيتيديي. شنو السيستيم إيتيديي؟ هو لانو، هو الحلقة، الجسم اللي كأثرو فيه القوى الآخرين. بالنسبة أول فورس هي لاكسيون دي دينامومتر 1 سيغ لانو ونسموها F1. نفس الشيء عاوتاني لاكسيون دي دينامومتر 2 كنحاول نكتب قبل باش ما نضيعوش فيها الوقت بزاف. سيغ لانو غنسموها F2. واللي كاينه لاكسيون ما ننساوهاش ديال دو لا تيغ، ما عمرنا ننساو ديال لا تيغ. سيغ لانو غنسموها ديما لا تيغ او لو بوا ديال لانو، كتسمى لاكسيون دو لا تيغ سي لانو او بيان لو بوا دو لانو. إذا هنا عندنا 3 فورس، ولكن هنايا اللي جيتو تقراو لو كور إكيليبر ديال سوليد سومي أ دو فورس، هنا عندنا 3 فورس، هنا كنطيحو في هادي. إذا لانو إي اون إكيليبر سو لي دو فورس. شنو لي دو فورس؟ هي F1 et F2، ولكن غتقولوا لنا فين هي بي، car l'intensité du poids de l'anneau est trop faible. من جدو يعني l'intensité du poids de l'anneau est trop faible من جدة، car la masse est faible. إذا هنا هاد البي مبقاش خدامة لينا، يعني بقاو عندنا قوتين. إذا نحاولو نشوفو لي كاركتيرستيك ديال هاد القوة F1 و F2. إذا بالنسبة لي كاركتيرستيك ديال F1 و F2، إذا أولا نبداو ب F1 ديال الدينامومتر 1. إذا البوان دابليكاسيون هي لو بوان أ، غنسمو هادي أ. بالنسبة ل F2 غنسموها بي. نشوفو دابا لينداكسيون. لينداكسيون هي لا دغوات أ بي، لا دغوات أ بي. دغوات تهنا ولا دغوات دا أ بي، يعني هادوما نفس لينداكسيون. لو سونس بالنسبة ل F1، هنايا هاد الدينامومتر كيجر على اليسار، يعني دو أ فيغ لا غوش. بالنسبة ل F2 ديال الدينامومتر جوج كيجر على اليمين، إذا دو بي فيغ لا دغوات. بالنسبة لهنايا موضح ما قلتهاش لكم، هنا دابا كيعطينا 3 نيوتن، وهاد تا هو كيعطينا 3 نيوتن.
إذا 3 نيوتن. إذا غتكون هنا 3 نيوتن وهنا مثلا 3 نيوتن. الدينامومتر كيشري لنا 3 نيوتن. فوالا بوغ لي كاركتيرستيك. بالنسبة ريبريزونطاسيون ديال اف ان اف دو، إذا أول حاجة خصنا ان إيشيل. إذا ليشيل هنا بما أن هنا عندنا 3 نيوتن نقسموها على جوج غتعطينا 1.5. إذا غنديرو كل 1 سنتيمتر فيها 1.5 نيوتن. إذا شحال عندنا حنا 3 نيوتن. إذا هي إكس. إلا درنا لا ريغول دو 3 غنديرو إكس إتيغال 1 فوا 3 سير 1.5 كتعطينا 2 سنتيمتر. إذا غنبدو ب اف ان. إذا اف ان غتبدا من أ، حيتاش اف ان بادية من أ. وغندوزو من هنا نديرو 2 سنتيمتر. إذا هادي اف ان. نديرو واحد اللون آخر. بالنسبة ل اف 2 بادية مناش من بي وغادية على لا دروات. من هنا غنديرو 2 سنتيمتر. فوالا la représentation. Le stylo parfois ne marche pas. Voilà, تاني مكيخدمش. Voilà. Donc on va voir maintenant les conditions d'équilibre d'un corps soumis à de force. إذن les conditions. أول حاجة lorsque un objet indéformable يعني لا يتشوه et en équilibre في حالة توازن sous l'action des deux forces، يعني واحد الجسم في حالة توازن خاضع لقوتين سي دو فورس اون. إذا 3 الحوايج خاصكم تلقاوهم باش تعرفوا هذاك الجسم واش في حالة توازن ولا لا. أولا يكونوا عندنا غير دو فورس. إذا هاد 3 الحوايج هما لا ميم لين داكسيون، نفس خط التأثير. عفوا الستيلو، نفس خط التأثير. إذا نفس خط التأثير. هنايا دو سونس أوبوزي من حيان متعاكسان. ولا ميم انتونسيتي، نفس الشدة. إذا كانوا عندنا قوتين فيهم هاد 3 الحوايج إذا راه هذاك الجسم في حالة توازن أو إكيليبر. نقدروا نعوضوا هاد الجوج هادو. إذا هنا نقدروا on peut exprimer les conditions d'équilibre par l'écriture، يعني لا ميم لين داكسيون غتبقى هي وهاد دو سونس اوبوزي لا ميم انتونسيتي نقدروا كنديرو بلاصتهم لا سون فيكتوريال اف دي اف ان اف دي اي نيل. اش كتعني هادي؟ يعني كنديرو هادي وكنديرو هادي اف ان بليس لو فيكتور اف دي إتيغال 0. يعني هادي اش كتعني؟ أن اف ان إتيغال موان اف دي. هادي كتعني جوج حوايج فيها الشدة نفس الشدة، يعني ميم انتونسيتي دو سونس اوبوزي. Voilà pour les conditions. Pour la deuxième paragraphe, on va voir quelques exemples de quel corps en équilibre semi à deux forces. إذا نحاول نشوفوا le premier exemple. عندنا un corps S en équilibre par un fil suspendu. إذا عندنا le système utilisé c'est le corps S. L'action a deux forces. L'action du fil sur le corps S. ونسموها la force نسموها F. وعندنا l'action de la terre
sur le corps S وغنسموها ديما لاتير كنسموها بي البوا du corps. إذا هاد لو كور اس اي اون اكيليبر خاص باش يكون اون اكيليبر بحال التوازن خاص يتوفروا 3 شروط. دونك لي فورس اف اي بي خاصهم يتوفروا ليهم 3 شروط. الشرط الأول يكون عندهم لا ميم لين داكسيون. لا ميم لين داكسيون هو ا جي. إلا ضغطت ا جي هنا خاص يكون عندهم ميم انتونسيتي. مثلا هنا راه إلا درنا عندي دينامومتر ولا هكاك مثلا نعطو مثلا 5 نيوتن مثلا ميم انتونسيتي مثلا اف إيكال بي إيكال 5 نيوتن. سونس اوبوزي بالنسبة للقوة ديال اف لو سونس ديالها من ا فيغ لو هو وديال إذا ديال اف ا فيغ لو هو وديال بي de G vers le bas. Voici pour cet exemple. Pour le deuxième exemple, on a un livre posé sur une table. Donc on va faire cet exemple. On a le système étudié, c'est le livre. Donc le livre subit 2 actions. L'action du table, action du table sur le livre. نسموها كنحاول لكم بزاف شوية اف. نسمو هاد لا فورس اف. وكاينة لاكسيون دو لا تير sur le livre نسموها بي. إذا لو كور اس est en équilibre si seulement si les forces F et P ont la même ligne d'action, la même ligne d'action هي على droite AG. ميم انتونسيتي مثلا هنا غيعطونا مثلا دينامومتر ولا لاماس من بعد غنشوفها بعض الدروس اخرين. اذا هنا مثلا عطاونا 2 نيوتن. اذا اف إيكال بي إيكال 2 نيوتن وغيكون عندهم السونس اوبوزي. اف عندها من ا فيغ لو هو و بي ديما du G ما كتغيرش vers le bas. Voici pour cet exemple. Pour ce dernier exemple, on a un bol en plastique et en équilibre dans un couvercle plein d'eau. Et le système utilisé, c'est la boule en plastique. Il subit 2 actions. L'action de l'eau l'action de l'eau sur la boule نسموها F. وهذه هاد لا فورس هادي كتسمى ندير هذيك من تحت لا بوسي d'Archimède. إذا اف هادي غومارك تكونوا عارفينها وصافي. بوسي دار ديال الستيلو ne marche pas parfois. شيماد كتسمى بالعربية دافعة أرخميد.
إذن هذه غير باش تعرفوها وصافي. إذا كاين عاوتاني لاكسيون دو لا تيغ منساوهاش سيغ لا بول. إمتى كنيجليجيو هاد ديال لا تيغ؟ إلا كانو عندنا دو فورس أخرين وكتكون لا ماس إي فيبل. إذا عندنا دو فورس F et P، إذا لا بول إي أون إكيليبر، دونك لي فورس F et P ont la même ligne d'action. هي هاد المستقيم لا فيرتيكال باسون باغ G، لا فيرتيكال باسون باغ G، كنقولو العمودي والمار من G. لانتونسيتي مثلا هنا غنديرو مثلا سي نيوتن مثلا، اف تيغال بي تيغال سي نيوتن. هذه أمثلة عطيتهم. السونس أوبوزي بالنسبة ديال اف من جي فيغ لو هو، هذه ديال اف، وديال بي من جي فيغ لو با. إذا سونس، إذا هنا sens opposé. Voilà. À la prochaine, on va faire quelques exercices pour bien comprendre ce cours. Allez, à bientôt.